البصله كنطحنوها في هذا القياس هذا في الهشوه. كيف قلت لكم راه ممكن ديروها في الحكاكه الغليظه. وهنا غادي نعصروا من هذا الماء، كتعصروا من هذاك الماء الزايد شوية لانه بقى هذا الماء غيطلق والحشوه العجينة كتطلق حتى هي. العملية كندير بسم الله، كنشد نعصر هكا وكنحط هنايا في ال bol اللي غنخلط فيه، يعني الاناء اللي غنخلط فيه كلشي. كنجي هنا كنهز البصله، ممكن ديروها حتى في الشبكة كتحرق. كنعصر هذا الماء بحال هكا وكندير هنا وكنبقى غادا هكا غادا وكنكمل كلشي. هي كتشلط غير هكا، كتقطع بهذا الحجم هذا وحتى هي كتعصر هذاك الماء ديالها. ها نتوما شوفوا كتعصر بهذا الماء بحال هكا. هادشي خصو يحيد منها. شفتوا كيف قلت لكم فاش كنخدموا ممكن ديروا، انا كنوريكم انا غير بالخفه زعما بزاف ساري. المهم كتخلوها بهذا القياس هذا، وهادشي العمرة كلها ما كطيبش. ها نتوما تخلوها غير في القياس هذا. هنا شفتوا هنايا راه خلطت كلشي، البصله والبصله والفلفله. عاد دابا غادي ندير التوابل، ملحة، نقول لكم شوية الخرقوم كندير شوية كيك، والقزبور يابس كنكثروا بزاف. هذا العطريه المهمة هي هذه. المهم الا ما عندكمش كتكثروا القزبور يابس.